يعني والله العظيم تجيبون وتلزقون بيا بهالمشاكل، تجيبون يمكم. هسه اني جايبه سيرتكم، بابا ما عليكم بيا. يعني احمد البحار طالع عليه اشاعة انه هو خاطب بنية ما اعرف شو اسمها، الله اعلم. فجماعة قايلي له انه هاي البنية تمشي ويا اماني، والبنية ما اريد احكي هي شنو، ما لي علاقة بالموضوع ولا إلي علاقة بها اصلا ولا اعرفها نهائيا. زين، فهي منزلة عنه فد شي ما حلو كلش، كلام ما حلو عليه. زين، وكذب الخبر. بابا انت من تكونين وتتجاوزين، من تردين تنفين شي احكي عدل، احكي بأدب واحترام. زين، ثاني شي هاي البنية انا لا اعرفها ولا شايفتها ولا ملتقية بيها بحياتي، okay؟ فكافي ماما.